نص عزلتها بس ابيض. هسه راح تبدي المزينشيه تزينه الا بشده. باع شلون بعمل مسح والله شوي اخذي لهم باعوا soft. هاي لان من تبرد تثخن اكثر. اي صدق. هذا تخلي حليب، هذا تمن سلكتيه مو؟ سلكته وبعدين بالخلاط. وهسه تخلي له هسه حليب. راح اخلي حليب وراح اخلي قشطه. اي، وتعزليه نص لون نص ابيض مو؟ جينا السوق العلاوي على مود الدار سيناني وحمديه، بس عبالي معز. هسه هذا ثالث اسواق نريد صبغ اللوزينه، شنو التقشف؟ قلت حتى تخلين كلكم صبغ اصفر اي شيء. هسه رحنا غير اسواق نجيب صبغ لوزينه ودارسين وحليب وقشطه. حمديه اختصاص زرده تسويها تجنن، هسه شوف وياكم. احنا جايين ناخذ مال مولد النبي وزوزو. شو تريد؟ جيلاتين، هذا الحامض، هذا حيايه، هاي الكماشه. هاي ايدي وسخة صارت كلها. اي كماشه وخلي بيها. وينك؟ يلا انت خلي. هذا؟ هات. شو صغر لوزينه؟ خلي له تشكيله. هذا مندي شلون؟ شكل لنا هنا حمديه معدله وجوجو مصوره. هاي الالوان حلوه، الذهبي الذهبي حلو.